الجسد يبلى، شو يصير؟ عظم. العظم ينتهي بمرور الوقت، شو يصير؟ تراب. إلا اللهم يبقى من الجسد هذا كله يقولون عظمة مستديرة، عظمة مستديرة تبقى. يلا اقرص. هاي العظمة المستديرة بمثابة ال SIM card أحبابي تبعك، اسمك، هذا ال SIM card تبعا إلك. هذا ال SIM card قضية اتصال ما بين الجسد والروح. شلون قضية اتصال؟ يعني يوم اللي يجيك زائر، أخوك، أبوك، أمك، صديقك، هذا يتصل بمن؟ ها؟ بالروح. رأسة الروح وين تنزل؟ عند القبر، فيلقى أهله. ولذلك قال علي عليه السلام: زوروا موتاكم فإنهم يفرحون بلقائكم. واضح ولا؟ يعني هذا الحلقة المستديرة، يعني العظمة المستديرة الموجودة بالقبر، هذا كله ينتفي الجسد، بس تبقى هذه العظمة المستديرة بمثابة شنو؟ اتصال، تواصل مع الروح. فيما بعد لما يصير يوم القيامة الله ينطي إيعاز لمن؟ للعظمة المستديرة، يكمل شنو؟ عظم. من بعد العظم يكسوه شنو؟ لحم، مو ولا؟ فنفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. مو بسورة ياسين صح ولا؟ هاي العظمة المستديرة صارت شنو؟ جسد كامل، ولبى نداء الله تبارك وتعالى. زين.